السلام عليكم، مرحبا بكم حبيباتي زينات، مرحبا بكم في فيديو جديد، وصفة جديدة. اليوم جبت لكم gratin chou-fleur. هذه الوصفة اللي تهنيك من التخمام، لا لحم لا دجاج، والبنة بنينة بزاف ولا أروع. نروحوا المقادير، بسم الله وتوكلنا على الله. شوفوا اكدوا لي على التفرميج والتفرميج والتفرميج، واش نحكي لكم. ولا اروع. هنايا عندي راس تاع شوفلور، غسلته مليح، نقيته غسلته مليح، وهنا حطيته يفور، درت له ملحته، درت له الملح. هنا بعد ما فار طاب خليته يبرد. هنا عندي زوج مغارف كبار تاع فارينه، راكم تشوفوا. هنا عندي حبه بصل تقطعوها petits carrés ولا ترحوها، والمعدنوس bien sûr، وتحطوا كاس حليب، voilà كاس حليب ولا كاس وربع كيما حبيتو، وثلاثة حبيبات تاع بيض. انا هنايا دوك نزيد حبه الاولى، الثانية والثالثة bien sûr، ونخلط مليح الخليط تاعي. وهنا عندي الفروماج، ونخلط مليح الخليط تاعي باش ما يقعدوليش حبيبات تاع الفارينه. تخلطوا مليح مليح. نروحوا les épices، درت كركم، الملح وفلفل الكحل. هنايا واسيت بال batteur، mais بصح ما فيلميتش يعني باش ما يقعدليش الحبيبات تاع الفارينه. جات ولا اروع ما شاء الله، نتمنى تجربوها. هنايا درت ال moule تاعي، درت له زيت، درت له شوية زيت، وراني ندير في الجوانب هاكاك. ونحط هنايا الشيفلور تاعي، نسقم باش يجيني الوجه شباب. voilà ونحط هذاك الخليط تاع البيض والفرينه ومعدنوس والبصل والحليب فوق الشيفلور تاعي، ونرابيلو من الفوق ال fromage. voilà وهنا الكوشة تاعي سخنتها، ودوك ندخلو يطيب 5 دقائق. وانتم وجدتوا هاد الوصفة، نتمنى تجربوها وترجعوا لي في التعليقات. الوصفة تاعي راهي واجدة ونقدمها لكم. شوفوا الله يبارك. وزدت درت لها المعدنوس. السلام عليكم.